سلام سلام حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وفي صحة جيدة. انا في نعمه والحمد لله. اليوم جيتكم بوصفه خفيفة وان شاء الله تعجبكم حبوباتي. جبت لكم بريوش محشي بالكريمه رائع رائع، نجمو ديرو تاني كمشروع هكا تبيعوه واستمصروا على رواحكم. ان شاء الله يعجبكم حبوباتي، راه مربح مربح جدا في المقاهي. ان شاء الله يعجبكم حبوباتي. شوفوا الوصفة الفيديو على الاخير هكا باش تدوا اي فكرة حبوباتي. عندنا نصف كاس تاع زيت ونصف كاس تاني تاع حليب وحبه بيض، غنديرو غير بحبه بيض وثلاثة مغارف تاع سكر. لازم يكون الحليب دافي. وعندي خميره الخبز وعندي تاني خميره الحلويات وقرصه ملح والماء تاع ماء يكون دافي. ونخلطوا المكونات كاع في ضربه ونعجنوا العجينة تاعنا. انا درتها بيترا، كما تنجموا ديروها بيديكم عادي. لازم تعجنوها مليح وتخلوها تريح لكم. كما راكم تشوفوا هنا درت القرصه تاع الملح ونخلوها تنعجن لنا. نضرب المكونات هذوك كاع تاع السوائل ومن بعد نضيفوا الفرينة تاعنا. هنا الفرينة درت 3 كيسان تاع فرينه، غادي نضربها نخلط المكونات مليح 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 ومن بعد نبدل الفوي تاع البيترا. انا درت تاع العجينة، درت لكم 3 كيسان تاع فرينه، 3 كيسان فرينه وقربلتهم وراني نخلط فيها كما راكم تشوفوا ريت تنعجن لي. انا حبست وغادي نزيد لها، انا ندير في العجينة تاعي 2 مغارف تاع زبدة ونخلي العجينة تاعي تزيد تكمل العجين تاعها ويذوب لي هذاك الزبدة اللي درتها في العجينة ونعاود نولوا لها. انا خليت الزبدة تندمج مليح مليح مع العجينة تاعي. هنا كنت قلعتها وخليتها تريح نصف ساعة هكاك. الشيرات كي تشوفوها تلصق لكم ضيفوا الفرينة هكا تساعدكم. وهنا غادي نقطعها قطع صغيرة باش ندير كوريات. نديرو كوريات كما راكم تشوفوا، ولي موالف الميزان يدير الميزان احسن. ونكورهم كوريات هكا صغيرة. كونوا داهنين السني تاعنا ونحطوا الحبات تاعنا نخليهم يخمروا ومن بعد نولوا لهم كما راكم تشوفوا. هنا غادي نروحو نحضروا الكريمة تاعنا اللي باغي نديروها في البريوش تاعنا. باش نديروها في البريوش تاعنا نجيبو كاس تاع حليب. تاع حليب وزوج مغارف تاع سكر، مغارف تاع مايزينا او النشا، ومغرف تاع زبدة، ونصف مغرف صغيرة تاع فانيليا. خلطوا المكونات مليح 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 وخلوها تعقد مليح. لازم يكون التخليط مستمر باش ما تلصقلكمش الكريمة تاعكم. هنا غادي نخلطو بال fouet تاعكم، ال fouet مليح، خلطوا مليح وحتى تشوفوها تبقبق. هي صاي طفوا عليها وخلوها تبرد على جهة كما راكم تشوفوا. تشوفوا هنا راهي تبقبق تشوفوا فيها.